تعقد الحفلة السنوية المسابقية الخطابية تحت رئاسة وتحكيم علماء أدلاء وأدباء أذكياء. ومن حسن حظنا قد حضر في السنوات الماضية الستة كضيف شرف ورئيس الشيخ محمد إقبال الندوي حفظه الله، أستاذ الأدب العربي والحديث النبوي بالجامعة فلاح دارين تركيسر، والشيخ محمد طلحة المنيار حفظه الله، والأدباء الآخرون من كل من جامعة تعليم الدين بدابيل، والجامعة القاسمية هروت، ومظهر السعادة هاسوت، والجامعة الإسلامية صوفيبار سورة. وأبدوا انطباعاتهم بكلمات مشجعة وموقدة لنار الهمم. ومما يجدر ذكره أن مدير الجامعة يوزع بين الطلاب المساهمين المحرزين النجاح بالدرجة الأولى والثانية والثالثة خصوصا، وبين المساهمين الآخرين عموما الجوائز الغالية بيده الفياضة وكاسمه الجوادة بشكل الروبيات والكتب الدينية الثمينة. ومن المفرح أن للنادي العربي مكتبة خاصة جذابة عامرة بالكتب الخطابية، توزع الكتب بين المساهمين وتسترد منهم بعد أسبوع بنظام خاص، ولها ناظر متيقظ أمين من الطلاب يقوم بما تعني المكتبة. مسؤول النادي يجعلون نصب أعينهم أن الخطابة والكتابة كلتيهما جناحان للعلماء يستطيعون الطيران بهما في تقليب الأرض ظهر البطن في أي مزمار من مزامر الحياة، وفي معاناة الأذهان الطاغية العاتية الحائدة عن الصراط السوي، وبهما يمكن لهم أن يكونوا صقرا صامدة وصدا منيعا لكل سيل عارف جارف، بل كلتاهما توأمتان ضروريتان للعالم لنشر فكره وبث ما يتغلغل فيما في صدره. فلذلك اهتموا اهتماما ملموسا مشكورا بإصدار جريدة حائطية شهرية باسم الطريق، المنتمون إلى النادي يكتبون فيها المقالات من بين صغيرة وكبيرة حول العناوين حسب متطلبات الظروف ومقتضيات الزمان والموسم، الآمرة بما أمر الله ورسوله والناهية عما نهى الله ورسوله، تحت رعاية الأساتذة المشرفين عليها بكل شوق ورغبة بعد استعداد